بالنسبة للسياق العام والسياق اللي جات فيه المعركة الإقليمية هي معركة إقليمية مفتوحة من أجل تنفيذ كل الوعود والالتزامات التي وعد بها كل المسؤولين القائمين على أمر التشغيل بالمنطقة، وعلى رأسهم والي جهة حسمة دولة تازا قرسي، وكذلك رئيس المجلس الجهوي. وكان هناك مجلس التنسيق الأخير الذي خرج بواحد الخلاصة اللي هي تنفيذ شكلين نضاليين، اللي هو الشكل الوقفة الاحتجاجية أمام الولاية، وكذلك هناك شكل نضالي بالساحة الكبرى لتخليد الذكرى 32 للانتفاضة البيضاء. بالتالي كان من ضرورة تنفيذ هذا الشكل النضالي اللي كان هذا الصباح ابتداء من الساعة 11 صباحا. في هذه الوقفة ولا في هذا الشكل النضالي ديال اليوم شنو وقع بالضبط؟ كنا في البداية يعني التدخل الأمني، بعد الإشارة أن التدخل الأمني وقع قبل بداية الشكل النضالي أو قبل تنفيذ الشكل النضالي، يعني قبل انطلاق الوقفة المقررة. يعني أن المعطلين مازال غير كيتجمعوا ولا كيتجهوا نحو المكان ديال الوقفة. وبالتالي كان يعني بان تواجد المعطلين وتوافد المعطلين والمعطلات في مكان الوقفة. تفاجأنا بتدخل عنيف في حق كل المعطلين والمعطلات، وكذلك مجموعة الاستفزازات وغيرها من العصي والهروات والنهل والضرب والتنكيل كل المناضلين والمناضلات الجمعية الوطنية هنا أمام الولاية. وبالتالي كان يعني كما أشرت أنه كان هذا التدخل قبل البداية ديال الشكل النضالي، وبدون أي سابق إنذار وبدون احترام أي المواثيق وما الحرية العامة بالمغرب، وكذلك دون احترام أي كل المواثيق الدولية والتي يتبجح بها. بعد ذلك تمت المطاردة المجموعة ديال المعطلين والمعطلات من خلال الشوارع يعني الموازية لمكان الوقفة، كما أن هناك يعني تدخل همجي عرفه تلك يعني في إبان المطاردة. كان هناك تدخلات يعني لتفريق المعطلين والمعطلات، رغم أننا المعطلين يعني نعرف جيدا أن كل نضالاتنا هي نضالات واعية ومنظمة، وأننا ممكن سنتعامل على إثر هذا التدخل، إلا أن يعني تفاجأنا كذلك باعتقال قبل ما ندوزوا للاعتقالات ولا الإصابات اللي كاينة. دابا التدخل أمني اللي وقع غالبا يكون يعني في الحالات اللي كيكون النظام العام مهدد. هل كانت هذه الوقفة مثلا أنها غادي تقطع الطريق ولا غادي تشكل شي تهديد أمني للمحيط اللي غادي تنفذ فيه هذه الوقفة؟ بالعكس، كانت هناك وقفة احتجاجية، هي بالعبارة وقفة احتجاجية على الرصيف، وليست يعني باش نقطعوا الطريق ولا شيء من هذا القبيل. كانت على الرصيف وكانت مبرمجة أنها ستكون على الرصيف، ولم يكن يعني يتبادر في ذهننا أو لم نكن ننوي أننا سنخوض هذه الوقفة على الشارع العام أو نهدد من خلال الشارع العام. هذا ما في الأمر. على المستوى شحال النتائج ديال هذا التدخل؟ واش كان شي اعتقالات؟ نعم، بطبيعة الحال كانت كما نعرف النظام يتجه إلى بعض الأساليب اللي هي معهودة ومعروفة عليه من سبيل الاعتقالات التنكيل والسب وغيرها. وتم اعتقال 3 رفاق، واللي هو محمد الحنكري وجواد الصبيري وجواد السويري أعتقد. هذا كل من فرع بوعياش وفرع زوران وفرع أيت يوسف علي. كما عرف مجموعة من الإصابات اللي هي إصابات متفاوتة الخطورة، انتقل على إثرها مجموعة ديال المعطلين إلى المستشفى الإقليمي. كما عرفت إصابات وبعض الإصابات يعني على مستوى الرأس
وكذلك في مناطق حساسة، وناهيك عن مجموعة الآثار السلبية التي يتخلل هذا التدخل من خلال التنكيل والسب، مجموعة ديال الأمور التي تهان فيها الكرامة الإنسانية للمواطن قبل كل شيء، وكمعطل الذي يطالب بالكرامة والحرية والعدالة الاجتماعية، ويعني الذي يتجلى في الشغل والعيش الكريم.